السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي بالله، تحية المساء والقي على مسمعكم. أسأل الله رب العرش العظيم لكل من يشاهد ويستمع إليه أن يكون بأحسن حال وبأريحية بال. هذا ما نرجوه للجميع أينما يتواجدون بأمر الله تعالى. سيدة فاضلة تسألني أخي أبو فؤاد، بارك الله فيك. الحقيقة أنا زوجة وعندي أولاد والحمد لله تعالى نحن بخير، وكل ما في الأمر يعني من حيث العلاقة الزوجية الحمد لله تعالى لا ينقصنا شيء، إلا أنه أنا حقيقة عندي مشكلة أريد أن أعرضها عليك. تتعلق في الشخير. عند زوجي شخير لدرجة الإزعاج، وتقول أنا ما عندي شيء أشتكي منه، لكن الحمد لله تعالى كل شيء بخير. لكن هذا الشخير الذي يفزعني بالليل عند زوجي وهو شخير ليس بطبيعي. يعني أنا ساعات أضع المخدة فوق راسي وأغلق على نفسي حتى أتجنب شخير زوجي. وما هو السبب والأسباب؟ علما أن الرجل لن يبقي علاج ولن يبقي عيادة طبية، وكل من قال له ما عندك مشكلة ما عندك شيء، ويأخذ بعض الأدوية وحتى الجيوب الأنفية كل شيء فحص، كل شيء ما عنده مشكلة. فما هي المشكلة التي نحن يعني هذا زوجي الحقيقة يعني مل من كثر مراجعة العيادات الطبية لتشخيص حالة أو التي يعاني منها، ألا وهي الشخير اللا إرادي. ودائما الشخير لا يأتي إلا في النوم، ما في واحد بيشخر هو جالس وقاعد، لا وقت سبحان الله ارتخاء الأوعية وارتخاء الجسم وهكذا. إنما نقول لها يا أختي بأمر الله تعالى، أنت تقولي أن زوجك أول شيء يعني حتى نكون صريحين معك، هل هو من مدمني السجائر التدخين؟ قالت لي التدخين هذا شيء يعني لا يوصف، يعني لو يعني مستعد يعني ينام السيجارة في فمه ولا يقطع السيجارة، والسيجارة آفة وقد ابتلاه الله في السيجارة. وأنا دائما عندما أقول التدخين اقلعوا انتم، لا. قالت لي لكن الآن طلعت علينا موضة ألا وهي السيجارة الإلكترونية. سيجارة إلكترونية ليست بالسيجارة التي هي متعارف عنها اللي هي الشيشة. السيجارة الإلكترونية تختلف عن اللي هي الشيشة اللي متعارف عنها المعسل، اللي هو من محلول من سوائل مواد كيماوية يستعملوها الناس كمدر. بقول لك أنا بتيجي على بالي الشيشة الأرجيلة وأنا بالسيارة بستعمل هذه اللي هو الغليون الإلكتروني اللي هي الشيشة الإلكترونية، وأخذ مزاجي وهكذا. لكن قالت لي طلعت علينا موضة جديدة ألا وهي السيجارة الإلكترونية. تقول هي على شكل يعني أنبوب وتوضع فيه السيجارة وهكذا، وهذه السيجارة أصبحت في دمه، يعني لو دخل الحمام لا تفارقه في أي وقت. هذه السيجارة كونه أخذ هذه الأنبوب ويضع السيجارة صارت حلوة في نظره. والكلام من حوالي سنة وشوي، وهو متعود على أخذ السيجارة كان يأخذ ألا وهي الشيشة الإلكترونية، وبدلها الآن في السيجارة الإلكترونية. فقالت لي احنا نريد الخلاص، احنا مش مشكلتنا في السيجارة، لكن الشخير ماذا ولد هذه السيجارة؟ هل هي سبب مباشر؟ قلنا لا، يعني السيجارة قد تكون مش سبب مباشر، لكن يعني قد تكون دافع من يعني لأشياء في جسم الإنسان، في الإنسان نفسه. وهذه أصبحت يعني تطور هالشيء هذا ولا تنقص منه، تزيد هذا الشيء، لأنه الشخير سبحان الله تعالى انغلاق في جهاز التنفس، في الخشوم، في الأنف، في كل شيء. ودائما عندما احنا ننصح الكثر عندما يكون عنده الشخير تكون أسبابه ومسبباتها عديدة. قد تكون النوم مش مريحة، وقد يكون يأكل الطعام في وقت متأخر ويثقل على المعدة ويصبح عنده ضيق في التنفس. ولأن المعدة في الليل بالذات يعني مثل ما بقولوا مثل افطر فطور الملوك وتغدى غدا الوسطاء يعني الوزراء، وتعشى عشاء الفقراء، أي لا تتعشى ولا تملئ معدتك في الطعام حتى لا تواجه ألا وهو الشخير وتعب المعدة وكذلك الارتداد.
ونقول لكل من يشاهدنا إياكم والعشاء المتأخر، لأنه إذا كان العشاء متأخر وفيه من الدسم وارد أن يصير عندك ارتداد وحرقة وانتفاخ، وقد تضرب الأمعاء ويصير عندك صداع، لأنه سبحان الله تعالى المعدة لها وقتها وأريحيتها عند المنام. تنام والأوعية ترتاح. عندما تكون معدتك يعني ليست فيها من الثقل من الطعام، أصبح في عندك تمدد، المعدة ترتاح هكذا، ووجب بالحالة هذه كل الأوعية في الدموية حتى الدم، نبض القلب ليس بوتيرة المتعارف عليه بالحركة، بتكون في طاقة بيتحرك، بيكون في ارتخاء، القلب ارتخاء، كل شيء في ارتخاء، يريد أن يرتاح، هذا الجهاز الهضمي يرتاح، الدماغ يرتاح. وبالحالة هاي وجب علينا أن نرحم نفسنا عندما نأخذ الوجبة، وجبة الليل أن تكون ليست بدسمة، وجبة خفيفة. أو في ناس يعني في بعض الدول، حتى نطري أسمائهم، دول الخليج، هو عشاهم وغداهم في منتصف الليل مع الفجر. يعني متى بيفطر بيتعشى بقول لك احنا نتعشى عندنا الساعة 12، نقول لهم العيال جهز العشاء. العشاء ما هو إلا كبسة، والكبسة تنزل على المعدة مثل الباطون، وهي تصير ثقل على المعدة، ويا ليت يأكل الشيء الخفيف، فسبحان الله أنه مش متغدي فيعملها وجبة غدا وعشاء وتثقل على المعدة وتؤذيه وتعمل معاه تخمة وضيق تنفس. ودائما قد تكون يعني دائما هي الشخير نتيجة ثقل في الأمعاء. عندما تقول أنت فحصن، احنا لازم يعني نأخذ الشغلة في أسبابها ومسبباتها. عندك زوجك يعاني من المشكلة، قد تكون في عنده انحراف في الأنف، أو عنده لحمية زايدة، أو بعض يعني الجيوب الأنفية إحداهما فيها التهاب مزمن ومنغلقة، لا يأخذ الشهيق ولا يخرج الزفير ولا يأخذ النفس الكافي، فهو عندما يستلقي وينام ومثقل في الطعام، ما في هواء كفاية ولا في أكسجين، يصبح عنده صفير. عندما يعني يشخر الشخير والصفير بيدلل على نقص الأكسجين، لن يدخل الأكسجين الكافي للرئة، وبالحالة هذه يتعرض، قد يكون هذا الشيء ألا وهو الشخير الزايد إذا تمادى وأصبح عنده شخير وصفير، فبالحالة وجب عليه أن يراجع الطبيب تقول أنت، لأنه هو النايم مثل الميت، ما بيعرف نفسه إلا إذا حطيت له مسجل وقلت له تعال يا فلان البارحة ما نمنا، اسمع شو سويت فينا بالبارحة، لا نيمتنا ولا نيمت ولادنا، شخيرك واصل للجيران. فهو لما يكون نايم ما بيعرف عن نفسه انه هذا الشخير مزعج، وشخيره في صفير. وعندما نقول الصفير فهو بيكون عدم يعني اخذ الاكسجين الكافي للجهاز التنفس، وبصير عنده شغلات كثيرة. بدءا دائما احنا نقول الماء الفاتر قبل النوم. انت الان تريد ان تتجنب الشخير بامر الله تعالى، يعني عود نفسك على الوجبة الخفيفة قليلة الدسم في وقت مبكر قبل النوم. يا إخواننا، الإنسان لازم يكون عنده ثقافة، يعني ثقف نفسه صحيا، أنت تحافظ على جسمك. الجسم سبحان الله تعالى طاقة، ما في معدة تستوعب 2 كيلو لحم ولا 3 كيلو لحم. لما يقولوا لي والله وفلان حطينا قدام الذبيحة وخلص عليه، يا أخي مش إنسان، هذا مش طبيعي. هذا الجسم المعدة لا تستوعب أكثر من نصف كيلو لحم، خليها كيلو، لكن أكثر من ذلك لا، يصير عنده تخمة وضيق تنفس وتحجر في الأمعاء ومشاكل كثيرة وضيق تنفس، وبصير عنده ضغط، وعدا ذلك توتر في الأعصاب. فنقول للسيدة، أنت تقولي زوجك أنت بالحالة هذه أنت أدرى متى تعدين العدة الطعام والأكل للهذا. أول شيء تجنب، خلوا وجبتكم تكون في وقت مبكر عند 8 وجبة العشاء. وبالحالة هاي النوم يعني بأمر الله تعالى قبل النوم نأخذ كوب من الماء الفاتر. الماء الفاتر سبحان الله تعالى هو الحياة، دائما الماء الفاتر وليس البارد له حكمة، وكذلك عند الصباح على الريق كذلك الماء الفاتر مفيد. لكن هذه ليس الماء، احنا نريد أن نعالج النبعة إيش التي هي سبب مباشر في الشخير. عندما نشخص الحالة ونرى أن نعمل فحص أنف وأذن وحنجرة، أنف وأذن طبيب واحد هو اللي بيعالج الأنف والأذن والحنجرة، طبيب واحد طبيب الأذن،
وهو مختص في الأذن والأنف والحنجرة. تسألي يأخذ الدكتور راحته في التشخيص الحالة اللي عنده من حيث اللحمية، من حيث انسداد الجيوب الأنفية، التهابات موجودة في عنده في الحلق، في عنده التهاب النفس هكذا نفس الشيء بيضغط، وأي التهابات في الأذن كذلك بتعمل من المشاكل هاي كلها عنده. إنما الشخير قد تكون كذلك، ألا وهي الوسادة التي ينام عليها قد تكون مرتفعة، بصير ضغط على جهاز التنفس، أو واطية دائما تكون يعني لا تزيد عن 10 سنتي الوسادة، وتكون مريحة لا صلبة ولا يعني من الريش، تكون طبيعية حتى الجسم حتى الرأس يرتاح بأمر الله تعالى. عندما نكون يعني نتأكد من أن ما عنده لحمية زايدة ولا عنده انحراف ولا عنده هذا الشيء، فبيكون سبب كذلك مباشر التدخين، الإقلاع عن التدخين. أنت تريد أن تدخن، لكن عند النوم قبل النوم الساعة 7 8 كذلك اقلع عن السيجارة. هذا الدخان هو داخل وين يدخل للرئة والجسم، ويبقى هذا العادم على جهاز التنفس وكأبخرة كحاجز للتنفس، وهذا الدخان يعمل وأنت تأتي للنوم والسيجارة تطفيها، يمكن ما يعني وهي على الكوميدينة تضع طفاية السجاير وتضعها، لكن أنت فمك كله دخان ونفسك دخان ورئتك كلها دخان، وسبب مباشر الدخان لكذلك الشخير. نقول للسيدة الفاضلة هذا الحقيقة ما عندي أكثر من ذلك. دائما الشخير له أسباب عديدة، وبدءا بالأسباب ما ليس لها علاقة في الوراثة، إنما إذا كان الرجل سمين وصحته مليئة فعرضة، لأنه في ضغط وبيدخن، فالرئة لا تحتمل الأكل الثقيل، والجسم عندما يكون سمين ونومته غير مريحة وارد أنه يشخر الإنسان، تعطيه استشعار. عندما يشخر والصفير فهذه حالة إشارة يعني خذ حذرك قبل أن يصير عندك شيء لا تتدارك ماذا سيحصل بالشخير. إشارة أن ضيق تنفس عندك، لا تأخذ الأكسجين الكافي، وعليك أن تتدارك هذا الشيء قبل حدوث الفاجعة، لا قدر الله سكتة قلبية، سكتة دماغية، وارد هالشيء. لا، جهاز التنفس عندما يكون هذا المكان الحساس كله أبخرة، كله دخان، كله عوادم، وأنت لا ترحم نفسك. وكذلك النوم وأخذ الطعام في وقت متأخر يؤذي. وعندما نقول قللوا خلوا وجبتكم عند 8 وقبل النوم، وجب عليك أن تأخذ يعني كل إنسان حتى لو كان طبيعي بيقول لك أنا يا أخي ما مشتي أشرب الماء، يقول لا يا أخي اضغط، الماء ضروري. عندما تأخذ الماء أقلها للكلى، الماء بينزل الكلى وين عايشة؟ في وعاء من الماء غاطسة في الماء. يجب عليك أن تحمي الكلى وتحمي جسمك والرئة والكبد. الماء ضروري، هو الحياة، وهو تحصين لجسم الإنسان أثناء النوم. نتوكل على الله ونقول أختنا بالله هذا ما لدينا بالنسبة لمرض الشخير، ونسأل الله الشفاء لزوجك. وإذا قلنا لك الكلام هذا يعني إذا في صفير في المعنى صفير قوي، فهذا الشيء أصبح عنده مشكلة في جهاز التنفس، وعلي زوجك أن يأخذ على طول بالحال ويتجه إلى دكتور يعمل فحص الجهاز التنفس ويفحص الرئة، وسوف يجد عنده الشيء الكثير. وهو هذا الأمر، هذا عندما الإنسان يعني عنده هذا الشيء وتشعر فيه زوجته، يجب أن يأخذ في نصيحة الزوجة وتقول له أنت ما كنت تشعر ولا أنت حاسس أنت فينا، أنت نايم وشخيرك واصل للجيران، أفزعتنا وجننتنا وخليتنا أنام عند الأولاد، ما قدرت أنام، تشتكي الزوجة. فقلنا له يا بنت الحلال هذه إشارة الصفير غير الشخير، هذا تدلل على أنه جهاز التنفس فيه مشكلة وعنده تحسس قوي. الشخير فيه تحسس، والتحسس دائما أكثر الناس من يعانون من التحسس والحساسية في الجهاز التنفس من السجاير. هذه عامل أساسي، السيجارة عدوة الإنسان. كثر من الناس أخذوا الإلكترونية وأقلعوا عنها بعد ما سمعوا أنها تنفجر، وناس راحوا فيها. وكذلك أصبحت السيجارة الإلكترونية هذه مودرن، ويعني يتفاخر، والسيجارة حتى يورجوا نفسه أهله أن السيجارة
ما بيحط بفمه إنما من خلال الأنبوب، وهذه شغلة يعني عصرية، لكن أبعادها ومساوئها الشيء الكثير. نسأل الله تعالى السلامة لزوجك. وهذه الرسالة أو هذا التسجيل الفيديو نزلناه الحلقة لمنفعة الجميع. عسوا على أن يقلعوا عن السيجارة أثناء النوم، ويتوقفوا عن أخذ السيجارة عند 8 9، أقل ما فيها في هذا الوقت يطلع البخار وكذلك العوادم، ولا تبقى شيء. تنام وانت السيجارة يا دوم مطفيها، فما استنفذت، ما طلع هذا الدخان وتراكم وأصبح طبقة دهنية على الكبد، ويسبب لك السرطان ويسبب لك أمراض كثيرة. اللهم احفظنا وإياكم جميعا يا أخواني بالله. هذا ما لدينا، نسأل الله تعالى أن نكون قد وفقنا بهذه الحلقة لما فيها الخير للجميع وللإنسانية. الداعي لكم بالخير أخوكم وائل الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. دعوة لايك بارك الله فيكم، وهكذا انشروها معا عند الأصحاب والأصدقاء، عسوا على أن ينتفعوا منها. وكل من يعاني من الشخير فليأخذ بهذه النصيحة ويتوكل على الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.